قد الوقت تو زعما ترى خنشوف وذي الصباح تنوقز ترى خنسكتها قد تزن على راسي كامل. لحظة تو 7:30 ولتو مازلنا ما فقت انا النوم نتاعك. هيا فيسع كريم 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 فيسع قوم فيسع. الدرجة خاطر نقوم بالله. فيسع قوم باش نوخروا على الخدمة فيسع. يا ولاد زينب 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 فيق من النوم تو 7. أمي شنو فما شنو فما؟ قوم هكاو فيسع يوسف قوم فيسع. بيه يا ماما زيدينا شوي تنقوم. لازم روحك بيه يا ماما شوي واني خالط. لحظة لحظة تو 7:30 كيف باش نوصل؟ باش نوصل ال fac وعندي cours. شو نعمل؟ بنلبس هذا فيسع ونعرفش باش نلبس. يا بنتي فيسع اسب روحك فيسع باش توخر. بيعني جاية أمي استنى. فيش نلبس فيسع فيسع يا ربي باش يفوتني ال cours على الصباح هكاكا. خنزل روحي وانت يا برا امشي فيسع يوسف دبشك انا نستنى فيك. بيعني ماشي. خلاص نجيب نلبس هاد البشة هذايا بلا ما مسطوس كيفاه. يا يوسف ازرب روحك فيسع راك مش توخر على قراية. شنو نعملو وقتها؟ باي امي اني جاي اني جاي. يوسف اخرج من الطواليت. يا ودي اخرج يا ماما ما لقيتش ال dentifrice نتاعي يا ماما. باش نغسل تو انا سنية. هاي باش نخليه لكم تو. العيشة هذيا انت وحدك اهو عائلة 4. هاني باش نخليه لكم تو. فيسع اخرج هاني مخليه. بروا تو دخلوا. يا ماما شنيا الفطور؟ مانيش قاعد نشم فيه، اما ظهر لي حاجة باهية، يا اما انا خشمي مسكر يا اما بهاني جبت لكم ما ثماش فطور بنين على الاخر. ضا في حاجة بنينة على الاخر. باهي فيسع حضروا روحكم. امي وين البنة في هذا الفطور؟ من الصباح تحكي لنا عليه راهو باهي، اما راهو كاس ماء سبالة وخبز بايت من البارح. والله ماش مشكلتي عايش ولدي فهمت؟ ماش مشكلتي يعني انتوما ما جبتوش البارح ما شريتوش البن واليوم حتى حد ما حب يجيب الخبز يعني تاكلوا هكاكا فهمتوا؟ باهي وانتو ناكلوا الخبز تو ناكلوا. تو نمشي نهز ال sac متاعي نهز التابليت ونهز باش نهز ال PC ولازم ننساش نهز تليفوني خاطر فيه abonnement. عايش ولدي يا خوني حطيتها كارتبه نتاعك كيف باش تمشي تقرا؟ معه امي نسيتها عند صاحبي البارح. هاي تقص الكيس بشوية يا عايش خويا فيسع. يوسف ها يوسف ما يسمعش الطفل هذا. الحمد لله داري. يا يوسف ما عادش ننسى كرتبتك في البطحة لاني قعدت نجرك فيها. امي قعدت تسأل فيا كرتبت شكون وقلت لها متاع صاحبي ولا متاع طفل ما نعرفوش. شد ما عادش تنساه فهمت؟ عايشك صاحبي ما عادش باش ننساها لك جملة الذي المزي تو يجي يوم نرجعها لك. باهي يا صحاب. يا ربي وقتاش باش تجي هالكر المحنونة هذي؟ وقتاش باش تجي؟ هيا يوسف برا بشي اقرا تو نتحمل وجهك شوي. برا بشي اقرا عاد اقرب لكدا ما وصيكش تعملش العرك. يعني ماشي تو مادام مازالت الكار ما جاتش خنشوف. لا كش فما جبت في كارتابتي. لحظة يا ربي يا ربي راني نسيت l'abonnement التليفون. باش نعمل انا تو؟ لازم فيسع نروح للدار اما خاف الكار تفوتني. اما هي نزرب فيسع. يا ربي ان شاء الله نوصل بكري يا ربي. عاش الدنيا ذي صعيبة. جاب ربي تليفوني ما نسيتوش. جاب ربي يا ربي. هاي خلينا نمشي تو نخرج فيسع قبل ما نفوتني الكار فيسع. مدام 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 مدامينغ. صباح الخير زكية. صباح الخير مدام. اجي وقت الفطور. هاي شنو نلبس انا توا؟ علاش هكا ما جبتش بزاف معايا من اليابان. بار نلبس المرور هذايا ونرجع الجوب هذايا. هذيا المرأة اللي تخدم لنا ما تفهم حتى شي. دبشي قبل كان منظم حتى من باش الأولاد كان منظم على الاخر في الخديمة القديمة. طولينا هكا نلوج لنا. خلينا نمشي نطلب الفطور. نحنا نسيت السكامة متاعي. خلينا نمشي. شبيها تونس سخونة لنا غريبة. غادي في اليابان باردة على الاخر. ما خلينا نمشي نحضر روحي للخدمة. هاي بقرار اتخذته اني نعمل شركة لنا في تونس. هاي خلنا نهبطو. هاي يا اخي انت لتو ما هبطت بالله، من بكري قلت لك اهبط، تو شبيك لتو ما هبطت؟ سامحني مدام ما عادش تعاود، اما غير l'ascenseur اول مرة نستعملو راه كيك، فهمت مدام؟ باهي. سيتشو سيتشو افيق سيتشو، فجعتني شبيك تعيط على الصباح هكا؟ سامحني اما اجا الفطور. يا خواني اختك مدام لو شو مشكلة تو في فرشها اللي اختي تو مش في marche. صباح الخير زكية، وينك لاباس؟ مدام. باهي مدام، فيسع حضر روحك ويجي اهبط اللوطة، الفطور حضر. هاي bye. يا ربي علاش هكا، علاش هكا ديما نفيق بكري؟ شنو هاد البش هذايا؟ علاش ديما garde-robe هكا متاعي ديما مش منظم؟ ديما ديما كانت احسن. فيسع خلينا نمشي نزل روحي. شوف فيسع اجي البس دبشك، خلينا نهبطو نفطرو. هاي فيسع اجا فيسع. يا ربي دايخة صراحة دايخة. هاتو نكمل نعمل نظرة على الكورة متاع البارح. باهي تو نلبس باش هذايا المحنون. باهي تو خلينا نلبس هذايا ونمشي نهبط. وين شليكتي يا خوان حطيتها؟ يا هاي فيسع نهبطو. هاي جا وقت الفطور. في الفطور بنين اليوم، زكية عندها صعوبات مش normal. هاي فيسع افطر، هاي كل واحد باش يمشي بلاصة. هاي بنين فطور، نساكي ونمشي. هاي فيسع نمشو. اجذب بروحك فيسع، هاي باش تفوتك الكار فيسع. هاي نهبطو. هاي ثنية بعيدة من دارنا المحطة، قبل تخرج من دارنا تلقى باب محطة غادي. خلينا نقعد توا، مش هكا محطة متخلفة. يا ربي الحمد لله ما فاتنيش الكار، يا ربي الحمد لله جاب ربي. اما الطفلة هذيك اللي نعرفها كانها تقرا في ال cours متاعي ظاهر لي. اي ذكرتها، اسمها.